اسرع عشاء تقدروا توجدوه مع une sauce خطيره. خليكم معايا في الفيديو، غادي نوريكم الطريقه. هنايا غادي نديروا الماء يغلى ونديروا معاه شوية الملحة، وناخذوا واحد جوج بصلات صغار او بصله كبيرة، غنديروا معاه جوج معالق ديال الزيت، الملحة، البزار وشوية ديال الدجاج، واحد 150 غرام ولا 100 غرام اللي عندكم. ممكن استبدال الدجاج بالكروفيت او بال dinde fumée او بالكالامار. كنخليوه حتى يولي هكا قهوي، يعني يعطي هاد la couleur هادي. نزيدو معاه معلقه ديال الزبدة مع معلقه ديال الطحين، نزيدو كاس ونص كبير ديال الحليب ونخليهم يمشيو يجيو. كنشوفوهم انهم بداو كيتقالوا. من بعد كنزيدو عليهم واحد كنوره، هي نقدر نقول لكم اختيارية ولكن كتضيف بزاف لهاد الوصفة. كنزيدو معاها كاس كبير ديال la crème fraîche وكنخليوها كتعقد، كتولي غزاله. نزيدو معاها مازال واحد الحكة ديال الفرماج احمر، تقريبا واحد 50 غرام ماشي بزاف. وهنا واحد الكوزه غنحكوها في الحكاكه الرقيقة، غير شيشة ماشي كلها. وهنا الصلصه ديالنا كتكون وجدات، كنديروا معاها سباغيتي. انا كنت هنا درت تقريبا واحد 300 غرام، يعني خليتها لان بغيت la sauce تكون عندي اكثر من la pâte، ولكن ممكن تمشيو مع هذه حتى ل 500 غرام. المهم بغيت نحطها حتى professionnelle، ساعة ما عرفتش ليها. المهم خبر في راسكم، ها هي كدار هكا وكتلولب. كنديروا مع هذاك الدجاج من الفوق بحال هكا، كنزيدوا شوية الفرماج احمر، كنزوقوها باش نعطيو شوية الخضوريه لذيذة لذيذة واعرة. الى اللقاء و like like like.